السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للإخوة المتتبعي قناة جوهر المصباحي، مرحبا بكم. هذا النهار، هذا اليوم، أقدم لكم عملة مغربية من فئة 100 درهم لسنة 2012. فهي ورقة بنكية اللي فيها خطأ في الطبع في الحرف، في الرقم التسلسلي. فهذه الورقة البنكية 100 درهم فيها خطأ في الطبع في الرقم التسلسلي للورقة، كما تلاحظون وتشاهدون أمامكم. الرقم التسلسلي هو هذا. أنتم تلاحظوا الثمانية كيف مكتوبة مطبوعة هنا، والثمانية الأخرى كيف مطبوعة هنا، ولكن في الجهة الأخرى هنا 8 مفتوحة من جهتين، وهنا جهة مغلوقة ومفتوحة. لتشاهدون أكثر أقرب لكم الصورة. كما تشاهدون في الثمانية، في الدائرة العليا مغلوقة والسفلى مفتوحة، والثمانية الأخرى هكذا. الصورة أوضح، واضحة، والخطأ يتجلى في الرقم 8، الرقم الأخير. الدائرة العليا مغلوقة، يعني خطأ في الطبع، والخطأ يساوي الثمن في أي عملة كيفما كان نوعها. وهكذا نكون قد أنهينا معكم هذا الفيديو. نسأل الله أن ينال إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.